السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو. كما شفتم من العنوان، غنهضروا اليوم بالنسبة للناس اللي باغيين يخدموا في ال câblage او يعديو بهذه الخدمة هذه بما جاب الله ما احسن. اول حاجة بالنسبة للشروط اللي عندهم هو يكون عندك شي ديبلوم كيف ما كان ولا الباك، اي ديبلوم، حتى ال qualif ولا technicien ولا الباك، وتكون ما فيكش ليك خدمتي ب contrat ANAPEC، حيت هما كيخدموا بال contrat ANAPEC. الاغلبية ديال الشركات ديال ال câblage في المغرب كيخدموا ب contrat ANAPEC. اول حاجة غديرها، غتهز ال CV ديالك، فوتوكوبي ديال ال diplôme و photocopie ديال la carte، وغتمشي لاقرب ANAPEC ليك وتحط لهم هذاك ال dossier. المهم من بعد سيمانه ولا اقل من سيمانه ولا كثر شي 10 ايام غادي يتصلوا بيك وغادي نقول لك جي باش دوز entretien. غتمشي غتلقى بزاف ديال الدراري تما، تلقى كيعيطوا لهم شي 20 ولا 25 بحال هكاك، كيدخلوك دوزو entretien. داكشي بسيط، يعطيكم واحد الورقة تعمروها فيها les expériences اللي عندكم، الدبلوم اللي عندكم، وفيها اللغه، واش كتهضروا بشي لغه. صافي، في الاخر كيقول لكم راه كلكم مقبولين، و كيقول كيعطيكم واحد la fiche فيها ال dossier اللي غتجمعو، فيها التصاور، حسن السيره، فوتوكوبيات، وداك الوراق، شي وراق légaliser هم. صافي، وكتجيبهم، كيقول لك من هنا للسيمانه جيبهم. ملي كتجيبوهم، صافي، كي vérifier و داكشي واش هو هذاك، واش كلشي مقاد، وكيعطوكم ال contrat ديالكم. ومن تما كيهزكم transport من l'ANAPEC كيديكم الشركه، كتسينيو ال contrat في الشركه، وصافي، كيعطوكم الوقت، كيعطوكم واحد ال formation خفيفة فيها شي ساعة بحال ما هكاك، ماشي formation، غير الخدمة كيفاش كاينه، كيفاش الوقت، وكيوصوك على الانضباط، كيشرحوك داكشي اللي كاين، ال salaire، les primes اللي عندهم. صافي، وكيفرقوك مع transport ات. هادشي بالنسبة للشركة اللي في طنجه اللي كتخدمش فيها. كنسكن في كازا، كنت في طنجه واحد 3 شهور. المهم كيفرقوك مع transport ات. الاغلبية ديال البلايص في طنجه راه كيمشي لهم transport، حتى في كازا. في كازا انا كنشوف بزاف ديال الدراري خدامين في câblage، الاغلبية ديال المناطق كيمشي لهم transport. صافي، من بعد كتبدا خدام معاهم. الخدمة راه كتشوف شي فيديو واش يقول لك راه تماره، راه العذاب، راه تكرفيس. هو الصراحة كاين واحد شوية ديال التماره كاينه، ولكن كيزيدو فيه، فهمتي؟ بنادم في اليوتيوب كيزيد فيه، كتلقى بنادم ما عمرو خدام في câblage وداير فيديو على ال câblage. هي كاينه تماره، خاصك تصبر واحد شويه. في البداية غتحس بتماره، الا ما صبرتيش راه غتخرج تضرب واحد 3 ايام ولا 4 ايام، غيبدا يضرك ظهرك، فهمتي؟ وغتعيا بالوقوف وغادي تبقى تخرج. كنت دخلت انا، دخلنا شي 10 الدراري، داز شهر ما كاملش بقيت انا بوحدي من دوك ال10، بوحدي اللي كملت 3 شهور. صافي، بحال ما هكا الخدمة داكشي بسيط. يعطيك واحد السيمانة الاولى، فهمتي، formation، ما تخدمش بزاف، ما تضربش تماره، يعطيك داكشي خفيف ديرو ولا تكون ماشي واحد كيعلمك. وصافي، الخدمة كتمشي بحال ما هكا بشويه. كضرب contrat ANAPEC عامي، يكون ال salaire عندك 13 درهم في الساعه. كان 10 شوية دارو 12 درهم، ودابا راه ولات وقيلا 13 درهم. كضرب ديك ال contrat ANAPEC عامين. هو في الاول فاش كدوز entretien كيقول لك راه عندك عامين، وكتزيد عامين اخرى ديال contrat مع الشركة اللي كترسم. ولكن تقدر انك، كاين شي دراري لقيتهم تما واصلين حتى ل5 سنين، وكاين اللي اكثر من 5 سنين وباقي ما مرسمش، حيت كيكون بنادم بزاف، فهمتي؟ وما عندهم واحد الحد، خاصهم يرسموا واحد العدد قليل. كيبقى بنادم يصبر، يزيد عام من مورا ديك 5 سنين ولا عامين اللي كيترسم. هذا اللي باغي يصبر. هي راه طريقه طويله، 5 سنين ولا اكثر ديال التماره، وال salaire ماشي ما واصلش 3000 درهم. كاين اللي كاين تماره، اللي باغي يصبر. هو ملي كترسم معاهم صافي كترتاح، كيعطوك شي poste مزيان ولا كتطلع معاهم شيف، كيولي عندك salaire مزيان وكترتاح شوية في الخدمه، ما كتبقاش عندك تماره بحال ما مرسمينش. هذا ما كان بالنسبة اللي بغى يعدي. الدراري اللي كيقراو ولا كيخدموا حتى اللي الشركات ديال ال câblage، 8 السوايع ديالك، مرة مرة كيقول لكم زيدوا السوايع، الا بغيتي تزيد كتزيد 4 السوايع، تخدم 12 ساعه. بعض المرات كتخدموا لحد الا كانت خاصة الخدمه. هذا ما كان الاخوان. اللي بغى يعدي راه مزيانه ليه، واللي باغي الدوام راه صعيب اخويا باش توصل معاهم باش انك ترسم. كنشوف بنادم كيضرب اكثر من 5 سنين وباقي ما مرسمش. ولكن الا كنتي باغي تصبر وما عندكش، فهمتي، ما عندكش شي ديبلوم وما عندكش شي حرفه، صبر معاهم، الوقت غيدوز غيدوز. هذا ما كان الاخوان، ودعموا الفيديو باش نحط لكم خدامي اخرين. نبقى نقلب بحال ما كون نبحث ونحاول نبسط لكم ونحط لكم فيديوهات بحال ما هكا.